يجون جماعة وقال لك والله اكو ناس يلطمون سير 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 سير. نعم تجاوبنا بالأرنان والزفرات، نوائح حجم اللفظ والنطقات. ألف هنيالكم يا أهل عزاء الشور على قد ما يلومون. شباب قاعد يلطمون شور. شنو يعني شور؟ هسه اذا شفت واحد سوى تصرف مثلا غير لائق، تروح على هذا اللطم كله تقول عليه مو صحيح. قال ذكرت الشور، انا قرأت بإذن كنت بعيد عن الشور. اللطام هسه الولد مال الشور ينزع ثوبه، صار عليهم تقل الحكي. يا اخي شو تريد منه؟ يا اخي يلطم على الحسين احسن يكض لقامه بالشارع يسبج للوادم. اشكر اله على اللطم من صغري حزمني، عالكربلاء والدي والشور علمني. عابس الشاكر يذب هدوم، احنا ريش الثوب بيوم الطبق ينقدون الوالد. هذول اهل الشور ما بيهم خير. اصحاب الدمعة الصادقة غيرك شاطرتني.